حافلات اللي شفتهم في مدينة الدار البيضاء، انا راسي داخ، يعني حافلات ما شاء الله لنقل الجماهير ونقل يعني واحد الحافلات من الطراز العالي، الويفي فيهم كل شيء، شوف فيهم كل شيء، فيهم ال clim، ال wifi، المهم من احسن الحافلات. انا حطيت لكم تصاورهم ديالهم من هنايا، حافلات من الطراز العالي ما كاينينش حتى في دول متقدمة بحال الدول الاوروبية، بحال هذه الماركة ديال الحافلات ما شاء الله، يعني من الطراز العالي، النقل مريح، فيهم الويفي، فيهم كل شيء، فيهم كل شيء اللي دور عليه فيهم، يعني تا ال clim موجودة، تدخل يعني بحال اللي راك في اوروبا. المهم هادو ديال الحافلات ما شاء الله. دوك نجيو لل busway، busway ديال مدينة الدار البيضاء الجميل جدا، busway تا هو داروا في مدينة الدار البيضاء، يعني حاجة كبيرة. هذاك تقريبا هذاك ال busway والله شفتو في اوروبا، والله نهضروا la logique، يعني شوف كاين دول اللي والله ما عندهم بحال هذاك الماركة، يعني حاجة جديدة، حاجة مفخرة، حاجة الناس يفتخروا بها. هذه في مدينة الدار البيضاء، مدينة اقتصادية، المدينة العاصمة الاقتصادية ديال المغرب، يعني ما شاء الله، يعني حاجة تفتخر بها، حاجة بحال هذه تزيد بك القدام.